السلام عليكم واهلا وسهلا بكم بقناتكم قناة بيتكوين عرب. اصدقائي، اول شيء نسحب من الموقع حتى نثبت مصداقيته. راح اسحب على محفظة الباير. الموقع كمان بيدفع على ال FaucetPay بمجموعة من العملات، بيدفع على Binance بمجموعه من العملات، بيدفع كمان على ال Coinbase بمجموعه من العملات بحدود ادنى للسحب مقبول جدا. بالنسبة للباير اذا ضغطت عليها معي 19000 نقطة، ما يعادل حوالي 18 سنت من الدولار. شايفين اصدقائي؟ طبعا الحد الادنى للسحب 1 سنت، ما يعادل 1 سنت فقط لا غير، وهذا الشيء كثير منيح. حط هون عنوان محفظة الباير، بيكون حط لك ال P الاولانية، انت بس احذفها وحط عنوانك بشكل كامل. تمام اخي كريم؟ يعني بتروح على محفظة الباير، بتجيب العنوان، نسخ هذا بشكل كامل، بتحطه هون بهاي الخانة. اذا كان في P قديمة طبعا حاطه هو اساسا الموقع، بس احذفها. بعدين بنحل الكباتشا اللي هون وبروح على withdraw او سحب، بضغط عليها وبنتظر التحميل. طبعا دفع لي الموقع بشكل فوري، راحوا على محفظة الباير. شايفين اصدقائي؟ بروح على محفظة الباير، بحدث صفحة الدفعات داخل المحفظة حتى شاهد الدفعة. طبعا هاي هي 0.19 سنت، يعني حتى الكسور اعطاني اياهم سنت كامل. شايفين اصدقائي؟ 0.19 USD، 4 March اذار 2023. هذا هو الموقع، اسمه Claimer. شايفين اصدقائي؟ Corner، Claimer Corner، هذا هو اسم الموقع. موقع ممتاز، من افضل المواقع واسهلها بمجال الربح من الانترنت. بعد ما شفنا اثبات السحب منه ننتقل لتفاصيل هذا الموقع. طيب بسم الله نبدا. اول شيء التسجيل بهذا الموقع جدا سهل، كل ما عليك انك تضغط على link التسجيل رح لك اياه بصندوق الوصف. طبعا لك مباشرة، انا ما بستخدم اي رابط مختصر، هذا ال link بياخذك على المدونة الخاصة فيه، المدونة الخاصة فيه في link مباشر، يعني ضغطتين اخي الكريم بتفتح معنا هاي الصفحة. فينا نسجل الموقع بشكل فوري من كلمة register اللي هون بنضغط عليها. طبعا بيقول لك الموقع بالبيانات حط هون ايميلك، يفضل يكون Gmail، وراح يتطلب منك الموقع التفعيل. بتحط هون اسم مستخدم باللغة الانجليزية، password محترمه، بتعيد ال password، بتنزل اخي الكريم لتحت، بتحل كابتشا، كلمة register، بيكون صار عندك حساب. طبعا الموقع بعت لك رسالة تاكيد على البريد اللي سجلت فيه، ممكن تلاقيها بالبريد العشوائي او الغير مرغوب فيه، فيها link بتضغط عليه بتفعل الحساب وبصير جاهز للربح من هذا الموقع. طبعا اصدقائي هي واجهة الموقع من الداخل. نحن بنجمع token، وكل 1000 token بيطلعوا 1 سنت من الدولار. كيف انا بدي بلش جمع هاي ال token؟ عندي مجموعة جيدة من طرق الربح. عندنا هون اول شيء بونوز يومي، اضغطت عليه اخذنا طبعا هدول القيم 50 token، واخذنا 12 XP و12 energy. ال XP بتساعدك للترفيع داخل هذا الموقع. عندنا هون اصدقائي كمان كل ما ترفع مرحلة كمان بيعطيك بونوز. وعندنا هون Wheel of Fortune، بس يكون معك energy كمان في تكسب من Wheel of Fortune شغلات منيحة. الطريقة الاساسية للربح داخل هذا الموقع اصدقائي هي كلمة earning. هون بنبلش اول شيء عندنا هون روابط مختصره، عندنا هون اعلانات، عندنا هون صنبور عادي. مثلا اذا ضغطنا على الصنبور بتفتح معنا هاي الصفحة. كل ما علي اني احل هذا الصنبور. طبعا كل مطالبه ب 50 token، معي 100 محاولة يوميا. كلمة get reward هاي اللي هون بضغط عليها بيعطينا هون ال anti bot. شايفين اصدقائي؟ هون الثاني، هون الخامس، وهون السادس. طبعا ممكن يكون احيانا ارقام او شيء مشابه. Collect، شايفين اصدقائي؟ بنكون كسبنا قيمة هذا الصنبور او هاي المطالبة. بعد 10 دقائق فيني ارجع طالب من هذا الصنبور. طبعا اصدقائي مثل ما قلنا في عندنا هون روابط مختصرة، short link، اذا ضغطنا عليها طبعا تفتح معنا هاي الصفحة، في 67 رابط ممكن اتجاوزهم واكسب قيم. تضغط على الرابط تتجاوزه بشكل طبيعي، اللي بتلاقيه سهل تجاوزه، اللي بتلاقيه صعب اتركه ولا تشتغل عليه. اهم شيء ممكن نكسب منه داخل الموقع كلمة offer wall او العروض. شايفين اصدقائي؟ اذا ضغطنا عليها طبعا بتفتح معنا هاي الصفحة، موجود كل العروض الاساسية اللي بنشتغل عليها بالمواقع الربحية مثل Moonex، OfferToro، نوتيك، تايمول، Bitswap، Offer for Crypto، واندا، Personally، CPX Search، استطلاعات الرأي الأهم على كوكب الأرض. طبعا شوف هاي العروض، بتضغط عليها بتشوف شو المتاح بالنسبة لبلدك. مثلا إذا أنا رحت على ال OfferToro وضغطت عليها طبعا بتفتح معنا هاي الصفحة، كاتب هون تنويه إنه كل شيء بتكسبه أنت خلال 24 ساعة بينضاف في رصيدك داخل الموقع. طبعا موجود مجموعة جيدة من العروض. هذا العرض أصدقائي ب 17500 نقطة، هون 27000 نقطة، هون 90000 نقطة، هون 39000 نقطة، هون 35000 نقطة. شغلات سهلة وبسيطة ما صعبة أبدا. بيقول لك هون get the app، يعني حمل التطبيق، كمان اشتغل عليه بس 60 دقيقة ومستخدم جديد. بتضغط عليه بتحمل التطبيق بشكل اعتيادي من متجر Google Play، تاخذ ال link بشكل صحيح، يعني لازم موبايلك يحمل ال link بشكل صحيح مشان يتم الاحتساب بشكل صحيح. لا تستخدم proxy VPN مشان ما يتم حظرك داخل الموقع، يعني يشتغل بالمتاح عندك. طبعا بعض الالعاب مثلا توصل ل level 50 هون بيعطيك مثلا 15000 token، شغلات سهلة. شوف كل شيء ممكن يكون متاح لك، اشتغل عليه، لاقي شيء له قيمة منيحة مثلا 2 3 دولار، نفذه واكسب هاي القيم. وفي كتير شايفين اصدقائي فيك تشتغل كل النهار، شايفين اصدقائي في كتير، ومو بس بال offer. eToro، في عندك كمان بال Monex، عندك كمان بالطرق الثانية الموجودة. اذا رجعنا لل offer، اذا رجعنا مثلا وفتحنا ال Monex، طبعا حملت معي صفحة ال Monex. ال offer تورو وال Monex متاحين بكل دول العالم. ممكن بعض الدول يكون العروض فيها قليلة، ممكن يكون فيها كثير، لكن هي او هن هدول الشركات المشغلة لهدول العرضين متاحين بكل الدول، هن شركات global يعني شركات عالمية. شايفين اصدقائي بيظهر عندي شغلات جدا منيحة، هون اكثر من 4 دولار، هون تقريبا 2.9 دولار. شايفين اصدقائي كل ما علي اني ادي هاي المهمات، اكسب قيمها، start offer بضغط عليها بنفذ المهمة بكسب هاي القيم، بنضافوا برصيدي خلال 24 ساعة داخل هذا الموقع وبسحبهم. شفنا اصدقائي الدفع من هذا الموقع بشكل فوري، بيدفع على ال FaucetPay فوري، على ال Payeer فوري، بيدفع على ال Coinbase فوري، بيدفع على منصة تداول Binance بعمله الدولار خلال 3 ايام، بيدفع على ال Coinbase فوري، بيدفع على ال Payeer بشكل فوري، وهي ميزات جدا كويسة داخل هذا الموقع. كمان الموقع اصدقائي في انجازات، في مهمات كمان ممكن نأديها، ال games لا تلعبها، ممكن تخسر ممكن تربح، dice هي العاب قمار لا تلعبها اخي الكريم. في عندنا كمان اخي الكريم رابط احالة. اذا طلعنا بالصفحه لفوق كلمة referral هاي اللي هون بضغط عليها بظهر لي رابط الاحاله الخاص فيي، باخذه copy وزع للاصدقاء لاستفاد من الموقع بشكل افضل. انت اخي الكريم لازم تعمل نفس الشيء مشان تزيد ربحك من هاي النوعية من المواقع. طبعا بعيد وباكد دائما اي سؤال عن مجال الربح من الانترنت بشكل عام، ربح العملات الرقمية بشكل خاص، اكتبوا لنا بالتعليقات وان شاء الله بنقدر نساعدكم. في النهاية لا تنسوا اخواني اذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس ودعمونا دائما. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.